السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم نديرو ان تشيز كيك ساهل بزاف اللي ايبر فاسيل اي سون جيلاتين. نحتاجو 100 غرام تاع بسكوي يكون مرحي بو امبورط لو غو، نتيشا بغيتي يكون مرحي كوم اون بودر كما راكم تشوفوا. cent غرام دو بور فوندو et 100 غرام دو ماسكاربون ولا فروماج فري ولا على حسب المقدور. 50 غرام سكر غلاس et 100 غرام تاع لا كريم فريش تكون بارده. نروحو نبريبارو لا بات دو باز تاعنا. نديرو هذاك لو بسكوي المرحي مع 100 غرام تاع لو بور فوندو الزبده ذايبه، نخلطوهم افيك اون كويير كما كتشوفي حتى تولي لنا اون بات. هذيك لا بات دو باز تاع لو تشيز كيك اللي راح نديروه اليوم كما كتشوفي. الحاجه المليحه في هاد لو تشيز كيك هو انه ما فيش لا جيلاتين، الي سون جيلاتين كما كتشوفيني نخلط. بعد ما كملت هاي وين لا بات نروحو نجيبو ان مول ولا ان سيرسو اللي راح نديرو فيه، نبداو لو مونتاج. نحطو هذاك لاباط اللي وجدناها، نسيو نديروها في كاع لي كوتي وتكون كاع كيف كيف، ماشي جهه طالعه وجهه هابطه. نخدموها افيك لو دو تاع لا كويير كما كتشوفي. نسيو نكومباكتو مليح باش تجي كاع كيف كيف هكا وتجي ليس كيما راكي تشوفي. في غرضنا اون برون دو طون كوم سا. هنا كملت خدمته كامل بلا كويير بلو دو تاع لا كويير. هنا كامل لي كوتي يسون باغي. نروحو ندوه يريح في الفريجيدير كما راكم تشوفوا. نجيبو 100 غرام دو ماسكاربون ولا ما كاش ديري فروماج فري ولا فروماج دو ريجيم على حساب نتي واش عندك الامكانيات. انا جي في ماسكاربون، كل وحده والامكانيات تاعها. نديرو اوسي لا كريم فريش تكون بارده، جانسيست الا تكون بارده باش تطلع لنا لا كريم. وكاين بالنسبه اللي راهم في الجيري عندكم لا كريم فريش تاع الطياب وكاين تاع الكاطو، نتوما ديروا بتاع الكاطو باش تخرج لكم لا كريم. نزيدوا لهم 50 غرام تاع لو سكر غلاس كما كتشوفين، نصيرهم باش ما يديروليش لي غرومو كي نكون نطلع في لا كريم كما كتشوفي. نصيرهم نصيرهم مليح. كما كتشوفي ابري نجيبو ان باتور باش نطلعو لا كريم تاعنا. نبداو نضربو ابوبري 10 مينوت لو طون اللي طلع ديجا. انتي تشوفيها مادام كي تخلطي تشوفي لا كريم بلي ما ولاتش ليكيد، تشوفيها بلي بدات تطلع كيما راكي تشوفيها. هي بدات تطلع هنا. كاين زوج صوالح اللي ينجحوا هاد لا كريم، هو لا كريم فريش اللي تكون تاع الكاطو ولا تكون بارده، وفاني لو الباتور اللي قديريهم بلان فيتيس كيما راكي تشوفي. هاي هنا خرجت لنا ابري هذوك لي 10 مينوت تاع
الخلط. هاي خرجت لنا لا كريم تاعنا. نروحو نجيبو المول اللي كنا ديجا درناه في الفريجيدير يبرد. هاو المول، نبداو نيطالو في لا كريم تشيز تاعنا في المول افيك اون سباتول. كيما كتشوفي نسيو كاع لي كوتي نديروهم كيف كيف كيما كتشوفي، ومن بعد نسيو ندوروها هكا باش كاع لي كوتي يجو كيف كيف كوم سا كيما كتشوفي، ونعاودو ندخلوها في الفريجيدير. ابري شاك بارتي ملي درناهم ندخلوها في الفريجيدير. نفوتو ديريكتومون لا تروازيام بارتي في لو تشيز كيك تاعنا، وهي نديرو 100 غرام تاع لي فريز، اون كويير سوب تاع لو سكر كريستاليزي، و اون كويير سوب تاع لو فلون تاع لي فريز. نديروهم دون ان بول ونميكسوهم كيما كتشوفي. نبداو نميكسو في لي فريز والسكر والفلون اللي درناهم. بعد ما يتميكساو نروحو نجيبو اون كاسرول، نديرو فيها هذيك لا بوري اللي تحصلنا عليها. ابري نديروها ديريكتومون فوق النار بوندون 2 مينوت ابوبري، غير تبدا تغلي نحوها. نروحو نجيبو المول تاعنا من الفريجيدير. هاي غلات نحيتها هنا، نخلط فيها باش ما نديرليش لو غرومو كيما كتشوفي، ونبدا نفرغ ديريكتومون في المول هكاك حاميه كيما راكي تشوفي. نسيو نسقموها كيما درنا في لي زوتر بارتي بلا سباتول. كيما راكي تشوفي كاع لي كوتي ويلقيجو كاع كيف كيف كيما راكي تشوفي. هنا كملت سقمتها كاع، راني كملتها. نديرها ديريكتومون في الفريجيدير، نخليها بوندون 4 اور باش تشد روحها. ابري نخرجها من الفريجيدير ونحيها من المول. هنا نحيتها من المول، شوفوا كيفاش جات كاع لي بارتي تاعها كيفاش خرجوا، جات هايله. نفوتو ديريكتومون في لا ديكوراسيون، كل وحده وكيفاش تبغي ديكوري لو تشيز كيك تاعها. انا درت لو دي فريز سور لو كوتي كيما راكم تشوفوا ما ديكوراسيون. نتي واش بغيتي ديكوري لو تشيز كيك تاعك، جا هايل فريمون وجا طوب. نتمنى كاع تجربوه وتقولوا لي في التعليقات تاعكم. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. الى عجبتكم الوصفه تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي لايك وابونوا في القناه نتاعي، والى وصفات اخرى ان شاء الله.